اكو شيء انت تملكه بس يستخدمه غيرك، اتحداك تعرفه. ملابسي. يعني ملابسك يستخدمهن غيرك؟ لا، فكر زين، ترى هو معروف. اذا مو ملابسي، سيارتي. سيارتك يستخدمها غيرك لو انت 24 ساعة صاعد بها؟ والله اكثر شيء انا صاعد بها السياره، ماكو توضيح؟ لا، ما اوضح لك، بحاله واحده. شنو هي؟ تعرف هذا الشبس؟ هذا شبس دادا، اعرفه. تدري انت شبس دادا انطى 19 سيارة وراح يوزع السيارة ال20، وبطريقة كلش سهله، تجمع ثلاث احرف ال B وال Y وال D تربح سياره، او مو بس هاي، تجمع حروف كلمة موبايل تربح موبايل، تجمع حروف كلمة مليون تربح مليون. واذا جاوبت على هذا السؤال انطيك واحد من ذن اللي عددتهن، شيء تملكه انت ويستخدمه غيرك، يلا. والله خوش عروض هاي، بس يعني ما جاي اعرف السؤال. راحت عليك الجائزة. واحب اقول لك قبل لا نسد الفيديو، عصير دادة به 11 نكهة، وبالنهاية اقول شبس دادة او عصير دادة واحد عراق، واللي يعرف الجواب يكتبه بالتعليقات.